سلام البنات دايرين لاباس عليكم. اليوم البنات درس جديد كما كتشوفوا غادي نديرو الدرس ديال الاحجار اللي تيجيو في الجنب ديال الجلابه اولا في القدام. هنايا كما كتشوفوا انا غنوريكم. ديجا لصقت واحد النص، ها هو هكا، خليتو تينشف. ها هو غنوريكم كيفاش لصقتهم وهذا والطريقه باش رتبتهم. انا البنات في هاد الرشمه هادي استعملت هاد اللوزات هادو كما كتشوفوا. هاد اللوزات هما راه كبار شويه ماشي هادوك صغار، والسانتر كي بحال هكا ها هو، والشميسات كي بحال هادو. خديت الشميسه البنات باش تعرفوا الرشمه كيفاش غادي ديروا ليها. نتوما غتستعملوا اي احجار بغيتو وغادي ترسموا بهم الحجره اللي بغيتو. هادشي كنهضر على بالنسبه للبنات المبتدئات، اما بالنسبه للبنات اللي ديجا تيخدموا هذا فهادشي راه كيعرفوه. غنحتاجوا هاد الشميشه هادي، غادي نحطها. شوفوا كيما درت ليها انا، غتحطها حتى نتوما غديروا نفس الطريقه، غتحطوها وغادي تدوروا عليها هادو بالطريقه اللي عجبتكم. انا غنصاوب هاد الرشمه بهاد الطريقه هادي. خديت هادو حطيتهم هكا، وخديت هاد اللوزات هادو ودرتهم هكا. هادو سانطير هادو سانطير خديتهم وحطيتهم بالطريقه هادي. تصوبت الزواقه ديالي وعرفت كيفاش غادي ندير ليها نحطها. هي ومن بعد خديت الجلابه ديالي وحطيتها وعبرت وحطيتها هكا. تندي الطبله كتزلق وحطيت الثالثه هكا وعطاتني زواقتي بحال هكا. مع كديروا النص الاخر هنايا تتبان كتبان يعني مساجمه. ها هي كيكون بحال النص هنا والنص هنا. انا غنوريكم دابا الطريقه باش لصقت هادو. راني لصقتها دابا غنحطوهم في المقابل ديالها. انا مازال ما جمعتش الجلابه باش تجيني زعما باش تجيني سهله في الخياطه. دابا منين بنخيطاتو ضروري البنات ملي نلصقوهم نعاودو نخيطوهم. منين غنخيطوهم من هاد البلاصه هادي راه كتكون هنايا، من هنا غادي نخرج الخيط ونخيطهم. ها هما كاينين نخرجوا الخيط. بالنسبه للشميشه هي حتى هي كاينه هاد البلاصه هادي، هي منين كنخيطوا. هو دابا غنقاد ضروري البنات من هاد الريجستر اللي درت هنايا. هاد الريجستر اللي درت هنا باش اللصقه ما تدوزش لينا الثوب لتحت. ضروري تحطوا شي كتاب هكا ولا شي حاجه تشد لكم اللصقه ما تدوزش لكم لتحت، حيت هاد ب7000 هادي غادي تدوز لكم لتحت. انا ديجا عبرت وطراسيت باش يجوني في نفس، يعني نفس المسافه بيناتهم، نفس المسافه ما يجونيش يعني المسافه ماشي كي بحال. دابا غنجي غناخد كل قدام هاد ناخد قدام هادي ندير فيها علامه كي بحال هكا. هي جاتني قدامها وهنا عاوتاني باش تجيني الرشمه عاوتاني قدامها، وغنجي عاوتاني هنا وندير رشمه. هي دابا غنجي نلصقهم. نقاد مزيان هذا الجلابه ديالي هكا. هادي بما انها جلابه مخزنيه غادي نصاوب اليوم انا الزواقات هنايا في هاد البلاصه هادي عند الكتف. كما كتشوفوا هي راه مخزنيه في الصاله مخزنيه. غندير هنايا هاد الزواقه هنا
كي بحال هادي غير هاد النصيص هذا غنديرو حتى في هاد البلاصه هادي. ايوا دابا غنبدا هادي الفوق، ناخد الشميسو هكا، كندير شويه تاع اللصقه كي بحال هكا، ما ديروش بزاف البنات، ديروا غير شويه، المهم غير تلصق لكم باش تجيكم في الخياطه سهله، ما كيتحركوش وفي نفس الوقت كتجيكم يعني الخدمه دغيا في ساعه كتسالوها. غنحط واحد الشميشه وغادي ناخذ اللوزه هكا، غير شويه البنات باش من هاد غيا كتنشف لكم، راه شويه اللي درت هم باش نيت ما تسيحش، حيت الا درتو بزاف يقدر تسيح لكم من هاد الجناب هادو، الا درتو شويه غتلصق دغيا ما غاديش تسيح، حيت حنا غير غتعاوننا في الخياطه، ما ضروري هاد الاحجار هادو ما نخيطوهم باش يشدوا لينا مزيان في الثوب. ها هو غناخد دابا لسان الطير نديرو كيما كتشوفوا البنات، محيت النص هنا والنص هنا كيعطيها ديكور زوين. غندير وحده هنا هكا البنات، حتى كتكملوا الرشمات ديالكم كلهم ومن بعد كتخيطوهم. ضروري من داكشي اللي قلت لكم بالنسبه لهذا الروجستر هذا اللي كاين هنايا، باش كيهز لكم على اللصقه وما تدوش الثوب لتحت. هذا الدرس هذا درتو بالنسبه للبنات اللي يلا مبتدئات كيقولوا لي كيفاش كتلصقي الاحجار، كيفاش كيجيو ساهلين، كيفاش ما كيتحركوش. مثلا البنات اللي كيقراو عندي كيقولوا لي ملي كنجيو نلصقوهم غير بالخيط كيبقاو يتحركوا ليهم ما تيتقادوش. هاد البسباله بصراحه سهلات علينا بزاف تاع الحوايج، حيت كتلصق الحديد، كتلصق هاد السيبور هذا كتلصقو في الثوب. هاكا صافي هاني كملت الزواقه الاولى، دابا غادي نصوب الثانيه عاوتاني هنايا. كنجي كنحط هادي اللي كتكون في الوسط باش كيتقاد ليا العبار، ما تنديرش الجناب هما الاولين باش ما نتعبوش ليا الزواقه، كندير هادي النيشان. نتوما راه من بعد ما لصقتهم البنات كلهم كما كتشوفوا هكا، لصقتهم كلهم كملتهم، دابا راه صافي لصقوا، غادي نبدا نثبت فيهم بالخيط. ها هو الخيط راني درتو على 4 الشارات الا كيبان، ها هو درتو على 4 باش يقبط ليا مزيان. غنحيد دابا هذا حيت صافي لصقوا، مبقاتش اللصقه غادي غيتهبط ليا لهنا. غنجي دابا لهنا، هاد اللصقه باش زوينه البنات كتشد، ها هي كما كتشوفوا شاده وكتعاوننا. دابا غنجي نخيط، غنشد هنايا هاد البلاصه هادي وغادي نبدا ندير الخيط في هادو اللي وريتكم، هاد البلايص هادو اللي كاينين هنا.
غندوز فيهم الخيط هكا هكا حتى تنخيطوهم كلهم. طريقه البنات ساهله وديك اللصقه يعني كتعاوننا بالنسبه للبنات المبتدئات. يعني هاد الطريقه راه ساهله. تقدروا ديروا اي زواقه بغيتوها، اي زواقه الشكل اللي بغيتوه غادي تصاوبوه. غادي تديو مثلا جلابه ديالكم الخياط يفصلها لكم ويدير ليها الضفيره ولا طرسان ولا داكشي اللي بغيتو، وغادي تجيبوها قبل ما يجمعها هكا بالعقاد ولا باش ما بغيتو ديروها اي ديكور، وغادي تجيو تصاوبوا هادو كيف ما بغيتوهم، اي زواقه واي احجار بغيتو تستعملوهم. وهاد الطريقه هذه سهله وما كتكلفكمش بزاف، ماشي كي بحال صوبتي الزواقه عند الخياط يعني كتكلفك بزاف. وهذه اي وحده تقدر تصاوبها، اي وحده. شفتوها فين جبت الخيط؟ انا استعملت هنايا البرة ديال العقيق، ها هي صباعني عامرين باللصقه هكا هكا. المهم تنبقى تنخيط هكا حتى تنكملها كلها، حتى تنكمل الزواقه ديالي كلها. المهم ها هي السانطير كيفاش لصقتها، وها هي هذه الاخرى كيفاش حتى هي لصقتها. نوريكم حتى هي الشميشه فين كندوز هاد السيبورا ديال الشميشه، فين كندوز هادو، فين كندوز الخيط حتى هو كندوزو غير من هنا. كنبقى نجبد. نتوما حاولوا ديروا كل وحده وتقطعوا الخيط وتعاودوا ديروه هكا. كندوزو من هاد البلاصه هادي كيما وريتكم. هكا كتجي الزواق ديالنا. المهم وريتكم الطريقه، نتوما غادي تكملوا. ها هي كيفاش كتجي، كيكون نص فهاد الجهه ونص فهاد الجهه. نتوما غتجمعوها بالعقيق ولا مثلا هنا يتجمع بالعقيق ولا العقيدات ولا باش ما بغيتو. كنتمنى ان الدرسنا الاعجاب ديالكم، وما تنساوش انكم تدعموني بالاشتراك وبالتعليق وباللي لايك البنات. ما تنساوش لي لايك، واللي عندها شي تعقيب ولا شي سؤال تخليه لينا في لي لايك في التعليق. شكرا لكم بزاف.